قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكر الآخرة. ولزيارة المقابر أحكام وآداب، منها الدعاء للأموات، فالقبور ممتلئة ظلمة ينيرها الله بدعاء الصالحين من عباده. ففي صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه أن امرأة سوداء كانت تقوم المسجد ففقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسأل عنها فقالوا ماتت. قال: أفلا كنتم آذنتموني؟ قال: فكأنهم صبروا أمرها. فقال: دلوني على قبرها، فدلوه فصلى عليها ثم قال: إن هذه القبور ممتلئة ظلمة على أهلها، وإن الله عز وجل ينورها لهم بصلاتي عليهم. وكان من هديه صلى الله عليه وسلم إذا أتى المقبرة يقول: السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين، وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. رواه مسلم. معاشر الإخوة، إن للقبور حرمة فلا يجوز وطئها ولا الجلوس عليها. ففي صحيح مسلم قال صلى الله عليه وسلم: لأن يجلس أحدكم على جمرة فتحرق ثيابه فتخلص إلى جلده خير له من أن يجلس على قبر. كما نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة إلى القبور واتخاذ المقابر مساجد. وفي الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها أن أم حبيبة وأم سلمة ذكرتا كنيسة رأيناها بالحبشة فيها تصابير، فذكرتا للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن أولئك إذا كان فيهم الرجل الصالح فمات بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور، فأولئك شرار الخلق عند الله، فأولئك شرار الخلق عند الله يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم: ألا وإن من كان قبلكم كانوا يتخذون قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجد، ألا فلا تتخذوا القبور مساجد، ألا فلا تتخذوا القبور مساجد، إني أنهاكم عن ذلك. رواه مسلم. وذلك لأن الغلو في قبور الصالحين يفضي إلى الشرك بالله، فهذا حبر الأمة وترجمان القرآن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال في تفسير قول الرب تبارك وتعالى: وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. قال: هي أسماء رجال صالحين من قوم نوح، فلما هلكوا أوحى الشيطان إلى قومهم أن ينسبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون فيها أنصابا، أي أصناما على صورهم، وسموها بأسمائهم، ففعلوا فلم تعبد حتى إذا هلك أولئك وتنسخ العلم، أي ونسي العلم، عبدت. رواه البخاري. فإن يا عباد الله لا يجوز تعظيم قبور الصالحين والبناء عليها، فضلا عن الطواف حولها والذبح والنذر لها ودعاء أصحابها والاستغاثة بهم وطلب الحوائج وتفريج الكربات منهم. ألا فلنتق الله أيها المسلمون، ألا فلنتق الله أيها المسلمون، ولنقتصر على ما سنت له زيارة المقابر من الاتعاظ والتذكر والسلام على الأموات والدعاء لهم، ولا نحدث عندها ما يسخط الرب. وقد جاء في مسند الإمام أحمد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها ولا تقولوا ما يسخط الرب. وفي الرواية الأخرى: ولا تقولوا هجرا، أي كلاما باطلا. ولا ينبغي لمن أتى المقبرة أن يتحدث
يتحدث لأمر الدنيا أو يظهر الضحك والمزاح، وعليه أن يتفكر بحال أهلها، بل يتفكر في حاله ومآله، وأنهم صاروا إلى مثل ما صاروا إليه. ثم اعلموا معاشر المؤمنين أن الله أمركم بأمر كريم بدأ فيه بنفسه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين إلى ما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين، وإلى ما فيه خير للبلاد والعباد وجميع ولاة أمور المسلمين. اللهم احفظ علينا ديننا وقيادتنا وأمننا. اللهم وفق رجال أمننا، اللهم وفق رجال أمننا والمرابطين على حدودنا وثغورنا. اللهم حقق لإخواننا في فلسطين الأمن والأمان والاستقرار والاطمئنان برحمتك يا منان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ المسجد الأقصى واجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعل قبورنا خير منازلنا بعد الممات، واجعلها روضة من رياض الجنات برحمتك يا ذا الجلال والإكرام.